حدثت هذه القصة في لبنان في مدينة تسمى محلة الناعمة، حيث كان يعيش هناك رجل سوري الجنسية يدعى عبد الرحمن العكاري من مواليد عام 1983، وهو أب ل3 أطفال. فقد عثروا عليه مقتول بحجر في بيته، فقد قام أحدهم بضربه بالحجر على رأسه وتوفي. بدأت التحقيقات في القضية، وقامت الداخلية اللبنانية بحظر التجول على مدينة محلة الناعمة، لدرجة أنهم منعوا أي شخص من دخول المدينة إلا إذا كان يسكن فيها. فقد كان الوضع متوتر جدا. بدأت التحقيقات وكان يوجد تكتم شديد بالموضوع، لأن السلطات اللبنانية لم يتمكنوا من معرفة الشخص الذي قتل عبد الرحمن العكاري. تم نقل الجثة إلى الطب الشرعي، وقاموا بتحليله لمدة أكثر من 3 أسابيع لكي يعرفون الأسباب التي أدت للوفاة. هل مات بسبب ضربة الحجر أم أن هناك أسباب أخرى مصاحبة لموضوع ضربة الحجر؟ وبعد تشريح الجثة أصدروا التقرير الذي كان صادم بالنسبة لرجال الأمن، فهم يعرفون أنه قد توفي بسبب ضربة حجر ضربها شخص ما على رأسه عندما دخل عليه البيت أثناء نومه. ولكن أثبت التقرير أيضا أن جسد عبد الرحمن من الداخل مثل الأمعاء والكلى والكبد مصابة كلها بتلوث شديد جدا نتيجة تناول مادة سامة، ولكن ما هو نوع هذه المادة لا يعرف أحد، فأنواع السموم كثيرة، لكن كل ما يعرفونه أنه تناول مادة قاتلة. في البداية رجال الأمن اشتبهوا بأقوال الزوجة عندما سألوها أين كنت عندما دخل الشخص المجهول البيت واعتدى على عبد الرحمن بحجر وهو نائم، ولماذا لم يقاوم عبد الرحمن القاتل. فكانت هناك تساؤلات غريبة بعد أن أثبت التقرير أيضا أنه كان يعاني قبل وفاته. استدعوا الزوجة مرة أخرى وضغطوا عليها، وهنا كانت الاعترافات كارثية. فقد كانت هذه الزوجة السورية تريد الانتقام من زوجها لأنه كان يعاملها بعنف شديد ولذلك قتلته، ولكن أثبتت المباحث أن هذا الكلام غير صحيح. فالحقيقة أنها اتفقت مع عشيقها وكان من الجنسية الفلسطينية ويعيش بالقرب منهم على قتل زوجها، فقامت بوضع السم له في الطعام قبل يوم من وفاته. بالفعل وضعت الزوجة السم له في الطعام، وبعد أن قام بتناوله ظل يعاني من أثار السم القاتل، فذهب إلى الفراش للنوم عليه، وكان يحتضر على وشك الموت. فقد كان يشعر بألم شديد وعرف أنه سيموت حتما من شدة الألم، وكان يتجمع حوله أولاده ال3 في ذلك الوقت، وكان هو يودع أبناءه وزوجته، وكانت زوجته تصوره بالهاتف وتقوم بتوثيق عملية توديعه واحتضاره بالفيديو. فكان هذا الرجل المقتول غدرا يقول لأبناء انتبهوا على أنفسكم، ويقول لزوجته الله يحفظك اعتني بالأبناء، وهي بكل حقارة ووقاحة وجراءة تقوم بالرد عليه. فقد كانت حقارتها تفوق الوصف، فكانت تقول له ماذا بك، لم يحصل لك أي شيء، وهي من قامت بوضع السم له في الطعام وتعرف أنه سيموت بعد قليل. وبعدما قامت بتوثيق الفيديو للرجل نفخ الله في صورته ولم يمت، فقد نام على فراشه حتى الليل، ورأته زوجته وقالت في نفسها أعتقد أنه لن يموت، فقامت باستدعاء عشيقها الفلسطيني وأدخلته بالليل، فقام بإحضار حجر وضربه على رأس هذا الرجل المسكين وهو على فراش الموت. فتم إلقاء القبض على الزوجة التي اعترفت بجميع تفاصيل القصة، وتم إلقاء القبض كذلك على عشيقها الفلسطيني، وتم مصادرة مقطع الفيديو في هاتفها الذي صورته بنفسها للرجل أثناء احتضاره، وتمت إحالتهم إلى المحاكمة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.